شو جاهز؟ هلا جاهز. هيدي دعاية للطيب. اكيد. شو بحكي زلمة؟ اكيد دعاية. دعاية اخي دعاية. اذا ما هلا بقلت اعرف حالي من هلا. لا لا يا اخي حول كاميرا بوجهك ودعايه، نزل كبه وراءات نعمل له دعاية للتايجر. اكشن. بقهوه التايجر لا اكل ولا بهارات، اطلب كبه ورقاقات. مين زاح من هونيك؟ مين زاح من هونيك؟ معلم من عيدها من عيدها معلم من عيدها. أنا مشكل من عيدها. الك. بقهوة التايجر لا اكل ولا بهارات، اطلب كبه ورقاقات. ماشي. عمهلك لا قهوة ولا بهارات. بلا بلا هلا. okay. لا اكل ولا بهارات، بقهوة التايجر اطلب كبه ورقاقات. بعدك عم تقولها بسرعة، sorry. لا اكل ولا بهارات، بقهوة التايجر اطلب كبه ورقاقات. شهية شهية. هون في music. شو حكيت هلا انت؟ شو باكله؟ مش في حالة ما حبيتها؟ حكي ما حدا يحكي منه. طب ليه حكيتوا ما اقول silence، الله يخليكم، مين مسؤول عن السيرك هون ولا ما؟ لا اكل ولا بهارات، بالقهوة التايجر اطلب كبه ورقاقات. شو هيدا؟ الله اكبر. لا يلا ما بيصير هيك. طب الله ما بيصير هيك يا زلمة، ما بيصير هيك. طيب ولو لحظة زلمة، ما عم ناكل، ما طفينا. مين ما كل؟ طب ما عيد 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 الكبه اليوم، ما فيني اكل له كبه يعني. طيب فيني بس اعمل حالي عم بكلها. لا لا، يعني هي القصة بدنا نشهي العالم. لا اكل لا بهارات، بقهوه التايجر اطلب كبه ورقاقات. بدنا نفرجي كيف عم تاكل، مش كلها هيك، بدنا نفرجي كيف. بلا كيف؟ بلا كيف؟ بلا بلا كيف هي؟ لا اكل لا بهارات، بكافيه تايجر اطيب كبه ورقات. ليه ما عم تطلع بالكاميرا؟ هلا هالمرة حق عليك مزبوط، ما بدي منك بس تطلع، بس تطلع بالكاميرا، ما طالب اي منك. كاميرا يا زلمة، اي كاميرا؟ المفروض عم تطلع فيها. بلا هلا بلا كل لحظة ببلع. كل صحتين خي، ما بنسأل على الاكل، بس انه بدنا اياها تزبط، بس ما بدنا شيء. لا اكل لا بهارات، بقهوة التايجر اطيب كبه ورقات. Please silence اذا بتريدوا لو ما عن جد. يا الله عن جد. يا الله. شو باكلوا؟ شو يا خيي؟ شو؟ ما كفيني اكل يا خيي. مرة ما كفيني اكل معدتي. طيب كمان معدتي كمان فهمنا. مرة اثنين ثلاثة صرنا 10 مرات عيدينا كلها جملة يا زلمة. كل صحتين ما عم نحكي شيء نحن. طيب قلت لي صحتين، هلكتني بكلمة صحتين، عملت لي فوبي. Stand by. هلا نتغدى نحن وياك بس تخلص. شو؟ ما فيني اكل ليه؟ شو عيد الكبه اليوم يا خيي؟ طب خلينا ناكل، نعمل حالنا عم ناكل، بطل فيني اكل. لا اكل لا بهارات، بقهوة التايجر اطيب كبه ورقات. قال اميل ما تنسى نقول قهوة. يا فارس يا فارس. حل عني خيي خلص. شو باقي؟ ما بدي بقى، حل عني بقى. ما بدي بقى خلص. كل بلا بلا. ما بدي بقى خيي خلص. شوفوا خيي. ايه؟ شوفوا خيي، ما بدي بقى خيي خلص، ما كفينا ناكل. خي ما دعاية هيدي، ما هي شيء. دعاية، نحن الدعاية. يا خيي كل صحتين. ما بدي بقى اكل، حديث صحتين يا خيي، بي صحتين بس. عمل لي مشكلة يا اخي، الحين ايش عمل مشكلة؟ عمل لك مشكلة يا اخي، بقى فينا اكل كمان. هلا خلص نتغدى كلنا سوا، بس خلصنا من هالدعاية بنقعد كلنا سوا بناكل لقمة على رواق. معقول راسه الزلمة؟ حبيب قلبي والله بطل فيني اكل يا زلمة. بقهوة التايجا لا اكل لا بهارات، اطيب كبة ورقاقات. جرب قول رقاقات وكبة. شو بقى؟ شو بك يا خيي؟ بتمزح معي؟ يا خيي عم نعمل هيك وهيك. لا خلص ما فيني بقى، خلص ما فيني بقى، خلص. قري اول شيء. خلص نتغدى كلنا سوا، بس خلص خلصنا من هلا. ما بتغدى معك، ما هيك اكلت بطفريني. يا خيي حل عني، تو مشي يعمل لك مشكلة يا خيي، تطلع براسي انا كمان بطفريني يا خيي. من وين جايبه لهيدا؟ خلص فارس زيحة. من وين جايبه لهيدا خيي؟ من وين جايبه؟ لا اجي لعندي الله يخليك، بتشاءم منه يا خيي، بتشاءم منه. لا اكل لا بهارات، بقهوة التايجا اطيب كبة ورقاقات. خيي ما قلت لك شادي بقول حل عني. شو بقى؟ حل عني بقى، حل عني. لحظة لحظة لحظة، طب طب خلص حل عني خيي. بأمرك بأمرك، احكي خلص حل عني خيي، وين بعمل دعاية خيي؟ وين بعمل دعاية؟ طب لحظة، طب انا بدي شو بدك فيي؟ هيدي من إدارة التايجا، ما خليك تروح زعلان، خلص ما عم بقول لك شو. التايجا مش منك ها؟ ايه اذا من التايجا ايه منك انت لا. لك وللبيت هون كبة ورقاقات. طب حل عني بقى.